اوا خواتاتي اليوم راني جيتكم بمبسات ما شاء الله عليهم. نوض خواتاتي اللي راها قاعدة غير تطلع وتهبط في داك اليوتيوب وتشوف كاش ما ديروها تالفه ليها، تنوض تسهلها على روحها وربي يسهلها عليها. تنوض تنفض قويمها وتنوض توجد وليداتها هاد المبسات ما شاء الله. تنوض هما ساهلين ماهلين، تعشي دايرتهم لوليداتها مفرحتهم ومهنيه روحها، تقعد تدي وترد وتضيع في الوقت في طلعي وهودي نعلي الشيطان وتفلي على يسارك 3 خطرات. ونوضي بنيتي تقعدي وديري كسموهم سيب هذا مبسات شابين زوينين، شوفي بعسيلتهم ما شاء الله عليها خفاف. وطلقي راسك نيشان لفطورك وطلقي راسك لعشاك، راه مازال يستناك. هيا مرحبا بخواتاتي، يلا تقعدوا معايا بسم الله نبداو. ها هو خواتاتي بعد ما بسسناه، ها هو يتشرب كاع في يدك، تجي تحسي به شرب. نديرو معاه درك ندرشو غير بشوية الماء ونعجنو. هذا مبسس طاجين هكا ونعجنو، ندخلو فيه داك الاخر، نعجنو خواتاتي ونولي لكم. ها هو خواتاتي بعد ما عجناه ما نزيدوش ما بزاف، نديرو غير شي حاجة قليله قد اللي يتشرب لينا. ها هو شوفوا، ها هو دوك نخلوه يرتاح واحد 3 دقائق ولا 2 دقائق بلا ما الطاجين حمى، ونخدمه معاكم درك تشوفوه. ها هو خواتاتي مبسس معايا يطيب، قطعناه على هذا الشكل. قطعوه نتوما كي تبغوا، خاطر كنت مصوره تاع التقطيع وفي ساعة راحت. هي دروك راني نوريه معاكم مقطع داك اللي كنت نقطع فيه، راح لي خبزت فيه الخبزة وقطعتها، راح لي كي طولت في الفيديو راح. ها هو دركا معنا الزمن، درتها في الطاجين، ها هو يطيب. ها هو خواتاتي دروك راني قلبته، ها هو المبسس خواتاتي وجد معنا. الطاجين الاول الطاجين غير حطيته منا كلاوه منا، هي هذا بدو ما راكو خربين فيه حتى نصوره. ها هو ها خواتاتي ما شاء الله. نتمنى يا ربي ينال اعجابكم. ها هو ما شاء الله. ما تنساوش خواتاتي ال j'aime وال partage والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. ها هو خواتاتي نبسس، شوفوا كي جا معنا، شوفوا ما شاء الله، ها يذوب في الفم ما شاء الله، يتفتت ما شاء الله. ان شاء الله يكون عجبكم خواتاتي، ومرحبا بخواتاتي. ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على الجرس وهذا وال partage وال j'aime خواتاتي.